اهلا وسهلا جماعة، جون وياكم. واو ايش قيت حدث صار بالامريكا. زوجتي قالتني جون، اكو هذا هيجي الفيديو لازم تشوفه. يعني مات واحد اسمه جورج فلويد بمينيابوليس من الشرطة. مع الاسف اني خطرت حتى ما اشوف الفيديو ورا 3 ايام، لان كنت اعرف راح انقهر. ايش قيت تريدون تعرفون رأيي؟ لازم تسمعون ناس سود. ما اقدر اقول لكم شلون الحياة الهم، بس هم يقدرون يقول رأيي انه هذا كان قتل مردر. يعني هذا الشرطي ما اعرف ليش سوى، بس كان يعرف شنو بده يسوي، وهذا مردر فقط. وانقهر هواية للأهل جورج فلويد، وهواية أكثر ناس، هواية أكثر من هذا بس شخص واحد. أكو كم آلاف ناس سودا دا يعيشون هذا الشيء بالامريكا. يعني ليش هم يقدر يسوي هذا للرجل سود اسود، رجل اسود؟ يعني لما كلهم بالشارع دا يفرجون. اذا كان بالعكس على شخص واحد بيض، مو بيض، تعرفون النتيجة. هذا السبب انه عندنا مشكلة كبير. احنا نقول بالبناء السلام العنف مو فقط واحد يضرب الاخ، العنف هم بالنظام. اذا اني ادخل محل ما افكر ابد شلون دا يبوعون علي ابد. واحد سود هنا، لو راجل لو بنية، يعني يدخل في محل الناس دا يبوعون عليهم، مثل يعني راح يبوقوا فد شيء. فالشرطي يقدر يوقف سيارتي لان دا سوق سريع على الشارع، واني ما اخاف ابد. اقول له ايه، يعني مع الاسف كنت مستعجل، وينطيني غرامة وخلاص. هذا قوة، عندي قوة، وهم ما عندهم قوة. كلش مهم انه لما نحكي عن العدالة لازم نحكي عن القوة. اذا انتو تعيشون بالامريكا تعرفون يعني شلون ها مواضيع عن شنو دا يحكي. بس هم نحكي عن موضوع العنف الثقافي، الافكار انه عدنا عن غير الناس حسب شلون اشوفهم. اذا فد شي مو زين صار عليه هو يستاهل، يعني سوتشا، مو سوتش النظام، مو سوتش اني. يعني اذا ناس سود يعني اكثر فقير مثلا ما عندهم فلوس هلقت مثل الناس ابيض، نقول سوتشهم ليش ما يشتغلون. ما عندي معرفة معين عن الحياة من هذا الشخص، شنو صار بحياته، انه هو يعني ما يقدر يشتغل هيجي وقت وهيجي وقت لان امه مريضة، او عنده فد يعني مشكلة بالصحة. نشوف بشكل عام عن فد ناس، ونشوف من خارج اذا يسوون شي مو زين سوتشهم، اذا يسوون شي زين كان الوضع يعني مو بسبب هو زين، لا كان عنده فد شي بسيطة حتى يسوي هيجي شي. اذا اني افكر هيجي بالبناء السلام، احنا نقول cultural violence، يعني عنف مع الثقافة. ليش دا اسوي فيديوهات لكم؟ السبب اول حبكم ويعجبني هواي. بس الثاني شيء حتى العنف ثقافي عندي بالبالي، او عندكم او ناس انه دا يشوفون الفيديوهات. مثلا اني سويت عن الوضع بالعراق مثلا، اريد انه هم يشوفوا روحكم، قلبكم، يعني منو انتو حقيقي، مو بس انتو فد شعب بالشوارع شلون مبين بالاخبار التلفزيون. اكيد لا، اني اريد اسمع شلون الوضع بالعراق مثلا. عندكم هيجي اشياء الوجهة نظر من جروب، يعني هذا الناس شيعي، هذا الناس سنة، هذا الناس كردي، هذا الناس اشوري، هذا الناس يعني يزيدي، هذا وكلهم يشوف الغير غير شكل. مو نعرف العفو، مع الاسف تعرفون احبكم، بس هم اقول يعني الحقيقة مثل اني اشوفها، مو الحقيقة حقيقة، الحقيقة مثل اني اشوفها. اكو فرق.
انه هم بفرق بين مع القوة بين ناس وناس، يعني بالعراق هم. بس على الموضوع مع الريسيزم، يعني شلون اقول ريسيزم لحظة. ما عندكم كلمة ريسيزم؟ كلمة غربية يمكن؟ احتمال. راح نشوف prejudice، تعصب، تحيز. ريسيزم هواية بالهذا بلد، صوتهم عالية والتفكيرهم أكثر أبيض وأسود، ماكو رصاصي، بس مبين أكثر من أكو. دكتور مارتن لوثر كينج هو قال مو هذولا إنه الريسس إنه ما يحبون الأسود، مو هم المشكلة. طبعا مشكلة، بس مشكلة هيجي، المشكلة الرئيسية هذولا كل الناس بالوسط، كلنا الأكثر من الناس إنه ما نحب هيجي قتل أو هيجي كره. إحنا نعلم أطفالنا حتى ما يفكرون هيجي، بس بنفس الوقت ما دا نسوي أي شيء حتى هذا وضع بين سود وبيض بالأمريكا يكون أحسن. وهذا السبب التغيير كلش صعب. هياج أو عربدة، شغب، الشيء إنه إحنا ما نفهم. شفت في فيديو كلش حلوة من تريفر نوا، خلي اللينك، كان يقول المجتمع مثل كونتراكت، يعني في مقاولة. اوكي، المجتمع مثل مقاولة، ما اكسر القوانين، اكون زين، ما اسوي شيء مو زين لاي واحد. يعني بهذا المجتمع لازم اعيش زين هم، يعني لازم على الاقل الشرطة يجي ما يقتلني. ولما صار في شيء هيك مثل صار لجورج فلويد بمينيابوليس، يعني مبين انه المجتمع ما دا يشتغل صحيح. هذا مقاولة مكسور بوجهة نظرهم. انتو مثل البيض مثلا، انتو دا تقولونا انه هذا حياج، هذا غلط، بس ليش انتو ما تشوفون انه هذا الشيء غلط؟ من يعني 400 سنة ما نقدر نعيش ويا وقور. شلون انتو ما تقدرون تشوفون هذا الشيء؟ اكيد ما اريد بعد مو عنا هيجي مثل يعني دا يسوون ويا الحياج، بس الجواب إلهم لازم ما يكون بس انتو غلطانين ولازم توقفون وفقط. حتى نرجع شلون كان عندنا المجتمع قابل هاي الفيديو مال جورج فلويد طلع، لان هذا يعني انه اني اقبل الظلم انه هم يعيشون يوميا. يمكن انتم عندكم غير وجهة نظر، اوكي، اني ما اقول انه اني اشوف كل شيء واني الاشطر واحد، اكيد لا، يعني انتم هم صح، بس الاهم شيء انه نقدر نحكي يعني بشكل زين عن هاي المواضيع. بالنسبة إلي للنهاية كلنا إنسان، كلنا راح نموت، وشلون نصرف الوقت إنه عندنا. أنا أريد أصرف وقتي حتى ناس يقدر يفهم ناس أحسن، حتى ما عندنا فظاعة هيجي يعني. لأن هذا فيديو كل مرة أشوفه يعني أحس في شيء هنا ببطني. ما عندي كره بقلبي، ماكو، بس بنفس الوقت أنا مو قسم الحال، ما دا أسوي أي شيء. إذا أشوف المشكلة قدامي أوكي أقول فد شيء، أو فد شيء صار مثل هذا أسوي فيديو، أوكي أحسن من ماكو. بس يعني الأسبوع الجاي، الشهر الجاي، السنة الجاي، شنو راح أسوي؟ دا أسأل نفسي هذا السؤال، وأريد إنه أنتوا هم تسألون نفسكم عن هذا الشيء، لأن كلش مهم، مو بس بالأمريكا، هم بالعراق وأي مكان بالدنيا. كلنا عندنا الفرصة. الله يعطيكم صحة وعافية وأمان من الكورونا فيروس، من عنف، يعني من الرعب. اوكي، احبكم، نحكي بعدين. باي باي، هلو.